بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قادر إلا ولك الحمد إلهي لا بصير إلا أنت ولك الحمد إلهي لا بصير إلا أنت ولك الحمد إلهي لا سميع إلا أنت ولك الحمد إلهي لا حاكم السماوات والأرض ولك الحمد إلهي أنت كاشف المشكلات ولك الحمد إلهي أنت الرحمن الرحيم ولك الحمد إلهي أنت خير الفاتحين ولك الحمد إلهي أنت أرحم الراحمين ولك الحمد إلهي أنت مقلب القلوب والأبصار ولك الحمد إلهي أنت مقلب القلوب والأبصار ولك الحمد إلهي أنت كافي الهادي ولك الحمد إلهي أنت المنشئ المبدئ ولك الحمد إلهي أنت تولج الليل في النهار في الليل ولك الحمد إلهي أنت القريب المجيب ولك الحمد إلهي أنت التواب الرحيم ولك الحمد إلهي أنت رب الأرباب ولك الحمد إلهي أنت سيد السادات ولك الحمد إلهي أنت منعم الدرجات ولك الحمد إلهي أنت ناظر السماوات ولك الحمد إلهي أنت الفتاح المفتاح ولك الحمد إلهي أنت خالق الجبار ولك الحمد إلهي أنت قهار القاهر ولك الحمد إلهي أنت الأحد الصمد ولك الحمد إلهي أنت الواجب الماجب ولك الحمد إلهي أنت الرشيد والمرشد ولك الحمد إلهي أنت
سيد المؤمنين ولك الحمد. إلهي أنت الظاهر الباطن ولك الحمد. إلهي أنت الباعث الوارث ولك الحمد. إلهي أنت الغياث المستغيثين ولك الحمد. إلهي أنت العليم الحكيم ولك الحمد. إلهي أنت الغفور الشكور ولك الحمد. إلهي أنت المصور القدوس ولك الحمد. إلهي أنت النور المنور ولك الحمد. إلهي أنت الغفور الحمد ولك الحمد. إلهي أنت الشكور المجيد المجيب ولك الحمد. إلهي أنت الشكور المجيد المجيب ولك الحمد. إلهي أنت البر الرحيم ولك الحمد. إلهي أنت القديم الباقي ولك الحمد. إلهي أنت العزيز المعز ولك الحمد. إلهي أنت تعبد المعاشر ولك الحمد. إلهي خالص الإخلاص ولك الحمد. إلهي أنت قاضي الحاجات ولك الحمد. إلهي أنت الحنان المنان ولك الحمد. إلهي أنت الرفيع المنافع ولك الحمد. إلهي أنت الرفيع البديع ولك الحمد. إلهي أنت المالك الملك ولك الحمد. إلهي أنت علام الغيوب ولك الحمد. إلهي أنت الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد. إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد. إلهي لا خالق إلا أنت ولك الحمد. إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد. إلهي لا سلطان إلا أنت ولك الحمد.
إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قادر إلا أنت ولك الحمد إلهي لا بصير إلا أنت ولك الحمد إلهي لا بصير إلا أنت ولك الحمد إلهي لا سميع إلا أنت ولك الحمد إلهي لا إله إلا أنت حاكم السماوات والأرض ولك الحمد إلهي أنت كاشف المشكلات ولك الحمد إلهي أنت الرحمن الرحيم ولك الحمد إلهي أنت خير الفاتحين ولك الحمد إلهي أنت أرحم الراحمين ولك الحمد إلهي أنت مقلب القلوب والأبصار ولك الحمد إلهي أنت مقلب القلوب والأبصار ولك الحمد إلهي أنت كافي الهادي ولك الحمد إلهي أنت المنشئ المبدئ ولك الحمد إلهي أنت تولج الليل في النهار في الليل ولك الحمد إلهي أنت القريب المجيب ولك الحمد إلهي أنت التواب الرحيم ولك الحمد إلهي أنت رب الأرباب ولك الحمد إلهي أنت سيد السادات ولك الحمد إلهي أنت منعم الدرجات ولك الحمد إلهي أنت ناظر السماوات ولك الحمد إلهي أنت الفتاح المفتاح ولك الحمد إلهي أنت خالق الجبار ولك الحمد إلهي أنت قهار القاهر ولك الحمد إلهي أنت الأحد الصمد ولك الحمد إلهي أنت الواجب الماجب ولك الحمد إلهي أنت الرشيد والمرشد ولك الحمد إلهي أنت سيد المؤمنين ولك الحمد إلهي أنت الظاهر الباطن ولك الحمد إلهي أنت الباعث الوارث ولك الحمد إلهي أنت الغياث المستغيثين ولك الحمد إلهي أنت العليم الحكيم ولك الحمد إلهي أنت الغفور الشكور ولك الحمد
إلهي أنت المصور القدوس ولك الحمد. إلهي أنت النور المنور ولك الحمد. إلهي أنت الغفور الحمد ولك الحمد. إلهي أنت الشكور المجيد المجيب ولك الحمد. إلهي أنت الشكور المجيد المجيب ولك الحمد. إلهي أنت البر الرحيم ولك الحمد. إلهي أنت القديم الباقي ولك الحمد. إلهي أنت العزيز المعز ولك الحمد. إلهي أنت تعبد المعاشر ولك الحمد. إلهي خالص الإخلاص ولك الحمد. إلهي أنت قاضي الحاجات ولك الحمد. إلهي أنت الحنان المنان ولك الحمد. إلهي أنت الرفيع المنافع ولك الحمد. إلهي أنت الرفيع البديع ولك الحمد. إلهي أنت المالك الملك ولك الحمد. إلهي أنت علام الغيوب ولك الحمد. إلهي أنت الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد. إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد. إلهي لا خالق إلا أنت ولك الحمد. إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد. إلهي لا سلطان إلا أنت ولك الحمد. إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد. إلهي لا جبار إلا أنت ولك الحمد. إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد. إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد. إلهي لا قادر إلا أنت ولك الحمد. إلهي لا بصير إلا أنت ولك الحمد. إلهي لا بصير إلا أنت
إلهي لا سميع إلا أنت ولك الحمد إلهي لا إله إلا أنت حاكم السماوات والأرض ولك الحمد إلهي أنت كاشف المشكلات ولك الحمد إلهي أنت الرحمن الرحيم ولك الحمد إلهي أنت خير الفاتحين ولك الحمد إلهي أنت أرحم الراحمين ولك الحمد إلهي أنت مقلب القلوب والأبصار ولك الحمد إلهي أنت مقلب القلوب والأبصار ولك الحمد إلهي أنت كافي الهادي ولك الحمد إلهي أنت المنشئ المبدئ ولك الحمد إلهي أنت تولج الليل في النهار في الليل ولك الحمد إلهي أنت القريب المجيب ولك الحمد إلهي أنت التواب الرحيم ولك الحمد إلهي أنت رب الأرباب ولك الحمد إلهي أنت سيد السادات ولك الحمد إلهي أنت منعم الدرجات ولك الحمد إلهي أنت ناظر السماوات ولك الحمد إلهي أنت الفتاح المفتاح ولك الحمد إلهي أنت خالق الجبار ولك الحمد إلهي أنت قهار القاهر ولك الحمد إلهي أنت الأحد الصمد ولك الحمد إلهي أنت الواجب الماجب ولك الحمد إلهي أنت الرشيد والمرشد ولك الحمد إلهي أنت سيد المؤمنين ولك الحمد إلهي أنت الظاهر الباطن ولك الحمد إلهي أنت الباعث الوارث ولك الحمد إلهي أنت الغياث المستغيثين ولك الحمد إلهي أنت العليم الحكيم ولك الحمد إلهي أنت الغفور الشكور ولك الحمد إلهي أنت المصور القدوس ولك الحمد إلهي أنت النور المنور ولك الحمد إلهي أنت الغفور الحمد ولك الحمد إلهي أنت الشكور المجيد المجيب ولك الحمد إلهي أنت الشكور المجيد المجيب ولك الحمد إلهي أنت البر الرحيم ولك الحمد إلهي أنت القديم الباقي ولك الحمد
إلهي أنت العزيز المعز ولك الحمد. إلهي أنت تعبد المعاشر ولك الحمد. إلهي خالص الإخلاص ولك الحمد. إلهي أنت قاضي الحاجات ولك الحمد. إلهي أنت الحنان المنان ولك الحمد. إلهي أنت الرفيع المنافع ولك الحمد. إلهي أنت الرفيع البديع ولك الحمد. إلهي أنت المالك الملك ولك الحمد. إلهي أنت علام الغيوب ولك الحمد. إلهي أنت الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.